من يومين ثلاثة كان إبراهيم فايق عامل لقاء مع أحمد حسام ميدو ومع عادل القيعي. والحقيقة كان الحوار ماشي بشكل طبيعي جدا، كل واحد بيحاول يوضح وجهة نظره وكل واحد بيحاول يدافع عن ناديه. أمر طبيعي ما استوقفنيش كتير يعني. ولكن اللي وقفت عنده إن لقيت إن الصفحات الزملكاوية بدأت تجتزئ الحوار بتاع ميدو أو كلام ميدو، وتحط عناوين رنانة: ده قصف جبهة عدل القيعي، ده خلاه ما اتكلمش، ده خلاه وكلام من دوا، يعني عناوين جامده يعني. الحقيقه المفروض ان عشان يكون في موضوعيه في الموضوع، انك انت لما تجيب كلام حد انك انت تجيب الرد عليه او كلام الطرف الثاني، وتدي فرصه للمتابع ان هو يقول انا مع رايي ده او مع رايي ده. يعني انا نشرت فيديو لاحمد حسام ميدو في رايه فيما يخص تعاقد الاهلي مع امام عاشور، وفي نفس الوقت جايب في نفس الفيديو رد عدل القيع على كلام ميدو، وسايب المتابع هو اللي يحدد انا مقتنع برأي ميدو ولا مقتنع برأي عدل القيع. انما عشان اجيب جزء معين من سياق الحوار او الموضوع واصدره، الكلام ده يضحك بيه على عيال صغيره او يضحك بيه على الناس اللي هي حابه تسمع ده ومش حابه تسمع الرد. عامه انا مش مستغرب الكلام ده، لان انا عارف ان اقصى حاجه بتسعد الزملكاويه هي اي حاجه فيها تشكيك لبطولات وانجازات النادي الاهلي، واي حاجه فيها تشكيك في ثوابت ومبادئ وقيم النادي الاهلي. ولكن صدقوني والله مهما عملتوا عمركم ما هتقدروا ابدا تقللوا من قيمه ومكانه النادي الاهلي. والسلام عليكم.